مشاهدي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. هنأ كل من الممثل مروان قروابي والممثلة يامنة نساء الجزائر بمناسبة عيد المرأة، وهذا بمقطع كوميدي مسترجعين ذكريات من مارس والشاب يزيد. السلام عليكم جماعة، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بمناسبة هاد le 8 مارس حبيت نقول bonne fête ل toutes les femmes، كل النساء تاع كل الجزائريات، bonne fête وربي يحفظكم ويخليكم toujours تاج فوق راسنا. L'équipe، قلت لكم راني في شريعة en tournage وراي تخدم معايا يمنى اللي تعرفوها normalement وبنت حومتي بالمناسبة. على كل حال جاتنا idée مقبل مع ال tournage هكا، جاني واحد سكتش كتبناه هكا vite fait وحطيناه لكم. ادخلوا واعطينا رايكم في les commentaires كاع كيما راكم، والسلام عليكم. هاي ma vidéo مور هادي طيحوا عليها الدوك. صبري صبري حتى يفرج ربي، يفرج ربي. انا اللي غلقت الباب بالمفتاح ما نهضرش بزاف. علاش تغلق عليا الباب؟ بعد يا عجب يا ربي، كل ما يلحق le 8 مارس تلبسي ال talon تاعك وتروحي تطرحي لي حتى راس الحرشه باش تشوفي الشاب يزيد، يعني ما تحشميش على عرضك ما كاش. علاه حباباتي شدوا لي البلايص، هم قاري يشوفوني بدرت القبقاب. ونشوفك جاب شباب بصح ما تروحيش. هي اختك فضيلة خلاها راجلها. خلاها راجلها خاطر ما دارتش البهدايه اللي درتيهم انت عندها 4 سنين. يا عجب يا ربي، قاعد قلت لي اني رايحة عند اختي، شعلت التلفزيون نلقى مضى في الصف الاول في التلفزيون تيري على الشاب يزيد بالمرت وتضحكي معاه ما كاش. كذبت. كذبتي الحاج. واش هذاك تغير داكشي شغلي، ونحيتي الزبل هذاك اللي كنتي دايرته هنا في دراعك. سنتي اللي كنت مشماتو. الله غالب fan تاع الشاب يزيد، نحيتو ب l'acide. حيتو ب l'acide هذاك لو كان خليتو على بالك وشنو على 15 يوم بقاك وشمتي كاع الاوركست بزاف. خليني نروح الحاج. انا ما كاش، اني قلت لك انا يوجعني ظهري روح تكسل شوية بلاكي. هاني هضرت معاك. يا حافظ يا حافظ، ندمتها راح تشوف شاب يزيد. يمنى يمنى والله يمنى كتبرونا بصوص تاع الجار. الو، انا عم الحاج سليمان. كيفاش؟ شفت الحاجة صوتات من تاقاها؟ قول والله. حباب يامنا، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم لاباس. كما قلت لكم البارح راني في شريعة، c'est pour un tournage، c'est un autre tournage ماشي pour le feuilleton، وراني مع وليد حومتي وجاري العزيز مروان. D'ailleurs la dernière fois كي تلاقينا في بلاطو تاع قعدتنا جزائرية قلت له يرحم بابك مروان، قلت له tu trouves ça normal que وليد حومتي جاري deux Algérois في زوج في l'humour وما درنا حتى حاجة كيف كيف. حتى جا هاد ال projet هدايا اللي نخلوه لكم surprise، جا comme par hasard. Alors كي تلاقينا وطاحت مع le 8 مارس تسمى هذيك هي، هو كلمة وانا كلمة وطلعنا فيديو دوك نحطها لكم، دوك نبارطاجيوها انا ومروان. J'espère que vous allez ان شاء الله تعجبكم، وحطونا في les commentaires واش رايكم في le duo تاعي انا ومروان. Et voilà، sinon صحة عيدكم كامل، bonne fête لكامل النساء الجزائريات، وان شاء الله هذا العام يكون مربوح لينا كامل كامل بينا بالرجال على كل حال. لعرض إعلاناتكم على باقة باستارز تواصلوا معنا عبر البريد الإلكتروني وتطبيق الانستغرام، وتشجيعا لنا اضغطوا على زر الإعجاب واشتركوا في باستارز على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، تيك توك، انستغرام.